الراجل ده بيحسس على ايده كأنه بيدور على حاجة مخبيها، وبيطلع من جوه ايده سلكة حديد رفيعة قوي، خرجها من ايده بالراحة. رغم ان ده كان شيء مؤلم الا انه تحمله عشان يقدر يفتح الكلبشات اللي في ايده قدام كل الحراس اللي بيراقبوه من غير ما حد ياخد باله. وهنا بنشوف السجين ده بيخرج حاجة من بقه، وبعد فترة من الألم طلع كيس فيه ازازة بنزين صغيرة وكبها على الراجل اللي جنبه وولع فيه، وفي لحظة انتشر الحريق. ولما الحراس جم يشوفوا في ايه انتهز السجين الفرصة عشان يسرق المفاتيح، وبسرعة خرج وفتح الباب للمجرم الخطير ده اللي هجم على الحراس وقتلهم. بس باقي الحراس قدروا يمسكوه ويكهربوه. في اللحظة دي قدر السجين الأصلع اللي فك نفسه بالحديدة اللي خرجها من ايده انه يروح على مكان القيادة في الطيارة، واخد المسدس من الحراس، وعشان هو قوي جدا قدر يتخلص من الحارس ودخل مكان القيادة، وأمر الطيار إنه ما يبلغش عن أي حاجة حصلت، ويقول إن كل الأمور تمام في الطيارة يا إما هيقتله. وبصفته الشخص الوحيد اللي معاه سلاح في الطيارة قدر يسيطر على الكل بما فيهم الحراس، وبكده بقى السجين الأصلع ده هو اللي متحكم في الطيارة اللي كلها مساجين، وبقت مملكته اللي سماها المعتقل الجوي. والراجل اللي شعره طويل ده اللي هو البطل ده كان جندي في الجيش، وفي يوم كان ماشي هو ومراته الحامل وطلعوا عليهم شوية بلطجية ضايقوهم، ودفاعا عن نفسه قتلهم، وعشان كده أخد 8 سنين سجن. ولأن سلوكه كان هادي جدا في السجن أخد إطلاق سراح مشروط عشان النهارده عيد ميلاد بنته الثامن، وعشان يديها الهدية بنفسه، وكان مبسوط جدا بالفرصة دي. لكن لسوء الحظ الطيارة اتخطفت من المسجون ده، وبعد ما حبسوا كل الحراس أمر المساجين إنهم يفكوا الكلبشات بتاعتهم، وأول ما فتحوا كلبشات الشاب ده طلع مسدس وهدد كل المساجين لأنه مش مسجون زيهم، ده طلع عميل في الشرطة ومزروع وسطهم، وعمل نفسه مسجون عشان لو حصل أي حاجة يمنع المساجين من الهروب. حاول البطل ينصحه بإنه يكون هادي لأن صعب جدا يسيطر على كل دول، لكن ما سمعش الكلام، وكانت النتيجة إنه اتقتل. وده زعل البطل جدا وحسسه باليأس، وما بقاش عارف هيخرج إزاي من السجن الجوي ده واللي بيكون جواه أخطر مجرمين في تاريخ أمريكا، وإيه اللي ممكن يحصل. وعشان تعرفوا إيه اللي حصل اعملوا لايك وسبسكرايب وتعالوا نشوف سوا إيه مستخبي جوه أحداث الفيلم. المجرمين دول كان بيتم نقلهم لمكان تاني في الطيارة دي، وكان منهم مجرم خطير جدا وحطوه في قفص حديد عشان يضمنوا انه ما يتحركش، والكل كان فاكر ان مستحيل المساجين تهرب من الطيارة عشان الحراسة بتاعتها كانت مشددة جدا وكمان هتكون في الجو، فهيهربوا ازاي؟ لكن مفيش حاجة صعبة على المجرم الأصلع ده وشريكه. وأول ما الطيارة طلعت قدر المجرم ده انه يسيطر عليها، وأمر الطيار انه ينزل بالطيارة في مطار سجن معين في طريقهم عشان هياخدوا منه حد معين. والسجين الأصلع لبس ملابس الحراس ونزل جاب ابن زعيم المافيا اللي المفروض هيروح نفس مكانهم، وتخلصوا من جهاز تحديد الموقع اللي في الطيارة وطاروا بيها تاني. وفي وقت ما كان البطل قاعد حزين على كل اللي حصل قرر انه يشغل جهاز التسجيل اللي كان موجود مع الضابط اللي اتقتل ويحطه في لبس الجثة بتاعته عشان يسجل كل حاجة بتحصل كدليل يعني، لكنه اتكسر وخطته فشلت، وقرر يفكر في طريقة تانية، وراح سأل السجين الأصلع عن المكان اللي هتنزل فيه الطيارة المرة الجاية. وفي نص الطريق الطيارة اتعطلت، وراح البطل يشوف في ايه اللي حصل للطيارة، ولقى العجلة مغروزة في جسم واحد من الحراس، فاستغل الفرصة دي وكتب كل المعلومات اللي يعرفها على ملابسه ورماه من الطيارة، ووقعت الجثة على عربيات كانت ماشية وتسببت في حوادث كتير. ولما اكتشفوا اللي مكتوب على الجثة كلموا الشرطة فورا، وبسرعة ركب الضابط ده عربيته وراح للمكان اللي هتنزل فيه الطيارة وعمل لهم كمين هناك. وما مرش وقت كبير ووصلت الطيارة، لكن الامور ما كانتش ماشية تمام والطيارة اتحطمت. ولما نزل المساجين من الطيارة كان المفروض يكون في طيارة تانية مستنياهم، لكن ما لقيوش حاجة وكانوا بيحاولوا يشدوا الطيارة يمكن يقدروا يطيروا بيها تاني. اما البطل كان بيدور على اي حاجة حواليه عشان يهرب منهم، لكن المجموعة اللي كانت جاية تنقذ ابن زعيم المافيا قدرت تمسكه، وساعتها فهم البطل كل اللي بيحصل. في الوقت ده ظهر الضابط اللي كان عامل ليهم كمين وخلص على كل الموجودين، لكن البطل ما كانش عنده خيار تاني غير انه يرجع للمساجين لان في منهم رهاين كتير محتاجينه. في الوقت ده حصلت حريقة في المكان بسبب البنزين اللي كان مع المسجون ده، وده لفت انظار الشرطة. ولما جت الطيارة اللي هتنقذهم جري بسرعة ابن زعيم المافيا وساب كل المساجين وجري ركب لوحده. حاول الضابط ان يسد الطريق وده خلى الطيارة دي كمان تتحطم، وعقابا ليه رمى المسجون الاصلع عليه السجارة عشان ينفجر بالطيارة اللي سابهم وركبها لوحده. وقدر المسجون الاصلع انه يوفر اسلحة يدافعوا عن نفسهم بيها ورص الانابيب جنب بعضها. واول ما الشرطة قربت توصل
وصل فجروهم، وصوت ضرب النار ملا المكان وبقى فوضى، لكن الشرطة عمالة تزيد، وأدرك المساجين في الوقت ده إنهم مش هيقدروا يتغلبوا عليهم، وعشان كده تراجعوا وركبوا الطيارة عشان يطيروها، لكن البطل قدروا إنه يتحدى الرصاص ويشد حبل حوالين الطيارة عشان يمنعها من الطيران، واستغل الفوضى اللي حاصلة ودخل الطيارة، وعشان الحبل ضعيف ما قدرش يمنع الطيارة، وأول ما الطيارة طارت بدأ المساجين في الاحتفال، بس المسجون الأصلع ده ما كانش عاجبه إن الحراس الخونة دول معاهم على الطيارة، وقرر إن يقتلهم. في اللحظة دي نفذ صبر البطل وتحول لبطل ساير وهجم عليهم، وبسرعة دخل مكان القيادة وهدد السواق وأمر ينزل بالطيارة في لاس فيجاس، لكن موتور الطيارة اتعطل واضطروا ينزلوا بالطيارة في أقرب مكان ليهم، وده خلى الطيارة تتحطم. في الوقت ده الشرطة وصلت وقبضت على كل المساجين، بس المسجون الأصلع ما كانش معاهم لأن استغل الفوضى وأخد شركائه الاتنين وركبوا عربية المطافي وهربوا بيها، لكن بسرعة ركب البطل والظابط موتوسيكلات وطردوهم، وحصلت مطاردة طويلة بينهم، وفي الوقت المناسب قدر البطل إنه ينط على عربية المطافي وساب الموتوسيكل يخبط في العربية من ورا وعمل انفجار مات فيه شريك المسجون الأصلع، وفضل البطل ماسك في السلم عشان يتجنب الانفجار، وهاجم المسجون الأصلع، وبعد خناقة جامدة بينهم قدر يوقع المسجون الأصلع من على العربية، ووقف الضابط عربية المطافي وقدروا يمسكوا السجين الباقي، وقدر البطل إنه يقدم لبنته الهدية اللي مخبيها في هدومه طول الفترة دي، وحضن أسرته بكل سعادة. ودي كانت نهاية فيلمنا.